Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaikum kalian semua. Qabiyya Ghaisa, qabiyya ala bakum yirtani tisini agau. Qatunya ranjir resra birahmat abadubi. Akasmati warren arra jarra arkatani fayya arkatani nagaan jiru addunyaa tana jiraatan hundaa'u baga yirtani tinaga isin taata'u isin jecha arra wanni qabannee dhufne akkuma guyyaa dabare waa'ee ما حق الله على العباد ما لهكني ربي غفرت راقبو هكني غفرت ربي راقبو جنة وليم إبسنية ترسنتي أرمون دكابني دمني إبادة يجوم مال كينيا نمن مسلمات أكو إبادة يجوم مال جنيو غفرت مال تزادي بلا تكاو إنه برتي جرا وبتي جرا وانجا متكا ولين إلى اللواتيكو ما هي العبادة إبادة يجون كباب سنين مال إبادة يجون تون ومكا كاني دلغني ومكان بكا زني دان دل هرغني مال ججلات مي حوالينا إلى إبادة يجنو اسم جامع مكا ولك بتاته تكون جميع كفا لما يحبه الله وربي جالتوت وهم ربي جالتوت إبادة ساقيت من الأقوال والأفعال كتشا بالدلغانيس كتشا بالدلغانيس وان كتشان دلغم تجرا وان دلغان دلغم تجرا كدعائبا والصلاة كصلاة با ونسمع العبادة يجو والذبح أكا قروفا تكاو قلوبا وغيرها وان كان مليجدا خنين كان فكاتنا وقس على ذلك الباقي يا أيها الناس اسمعوا أسأل الله أن ينفع بها المسلمون وأن يجعلها خالصة لله في أعمالكم وفي حياتكم وفي عيشتكم يا أيها الناس اسمعوا كلامك إني أوصيك بنفسي ونفسي تقوى الله عز وجل أما كسي والذبح غناس رب مقرو ربي قدتي واتكاهم قرّا صلاة خجانف رب قدوعي قرب قرا قرتنس رب ما لدليل غنرت يقجل جودا قال الله تعالى في محكم تنزيلي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لله رب العالمين ربي عالم توتا من ذاتي في ججو ونسكي ذبحا للحيوانات حيوانات بانا أكسي سلانة خيابي قلبي تياس جرون تياس حيوانة يبوتون لله رب العالمين ربي عالماتي تاتون نتي سيرا أمنتا وبدندي سبب amantaa teenya immoo amantaa qabna jechaadha jecha yoo amantaa saniif barate faayidaan keenya maali? Maafi mushkila? Maafi faayidaa? Ismail يا أيها الناس غز فوق الدنيا ما ينفعك في يوم القيامة سيدان فكينياف نمني مسلمني سؤال الدمّة تجافي الدمّة أمانتا رجاء نما يدوتو سؤال سجافت أمانتا تاني اللي أسيام دندا خنا قبرين تينياس ديرادان أنكني شمرن كني أمانتا تيني لكتي أردفو كنا لكن نما أمانتا أردفو نيكاينا خنا أمانتا تيني أردفو كم نمني أمانتا في خكتمي أو يوبرتي أما نمني أمانتان بين يوم أمانتان تجيتو كم تنمني كوكامو بدورنا مخين يانا مخين كوكامو بيرقوتي لبوتي يتو نخانتاك أمانتان تجي جرو نافبرد هذا يفتو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.